هذا مثل غنعطيه لكم، باغي نسكت شي ناس حيت غير كيحلوا فمهم في التعليقات وما عارفين والو في القانون. ايطاليا كتجيب الممرضات من الهند، وايطاليا عملت المدارس في الهند كتقري هذوك الممرضات اللغة الايطالية وكتزيد تطورهم. ملي كتطورهم كتجيبهم لايطاليا، والدليل اللي كيمشي للمستشفيات هنايا في ايطاليا غيلقى الممرضات هنود. البارح تكلمت لكم على ايطاليا باغية تجيب سائقين من المغرب، وهذا الشيء ما جبتوش من عندي، هذا الشيء مكتوب. قبل ما غاديش تجيب هذوك الشيفورات غتكونهم في المغرب. شي وحدين قالوا لي راه السائق هنا كياخذ 1500 اورو، 1600 اورو، كياخذها اللي كيسوق السيارة. انا كنت كنسوق الكاميون كناخذ 2000 اورو، وما بالك باللي كيسوق الحافلة. الحافلة هنايا القانون اش كيقول؟ الحد الادنى 2000 يورو. اما ملي غيجيبوهم من المغرب كاينه transferta. واش في راسكم انا هنايا غير هنايا في ايطاليا كناخذ 350 اورو ديال transferta، وما بالك اللي غيجي من المغرب غياخذ transferta. هادو ما داخلينش في النظام ديال العقود العمل. الشركات اللي غيجيبوهم من المغرب الحد الادنى 2000 يورو والسكن، والحد الاقصى 3000 يورو على حساب السوايع اللي غيزيدهم اللي ما كتفهموش. اما الرسائل اللي كتجيوني راه 2000 ديال الرسائل ديما كنلغيها. غنحط لكم النمرة نتاع الهاتف نتاعي، الفيديوهات الخاصة، حل الفيديو وخذ النمرة وتواصل معايا على الواتساب رسالة صوتية.